بقول لكم بنات عن تجربتي الخاصة مع مشروب فطر حليب النمور. للأمانة لفترة وأنا أعاني من كحة مرة مضايقتني، وأنا أسولف وأنا أسجل تسجيل صوتي تلاقيني كل كلمتين ثلاث أكح. وقت النوم جدا متعبتني. بعد ما استخدمت اللي هو مشروب فطر حليب النمور، للأمانة من أول ما استخدمته ارتحت وكثير، وحسيت براحة من جد. مرة عجبني انه اساسا طعمه نعناع بارد، فرعا كذا انه ينزل على الجهاز التنفسي تحسين براحة بشكل مرة مريح. الكحة ما شاء الله خفت وبشكل كبير يا بنات. للأمانة يستاهل التجربة للناس اللي تعاني من مشاكل الجهاز التنفسي أو تعاني من الكحة نفسي. جدا راح ترتاحون عليه. أنا خلصت علبة، هذه العلبة خلصت، وهذه العلبة الثانية اللي تو فتحتها عشان أرويكم المشروب قوامه كيف.